السلام عليكم. اليوم رسمنا لهذا اليوم هو عبارة عن هذا رسم 2D، رسم بسيط بس به هواي استعمالات لأدوات الرسم. منها يعني أكثر شي راح تكون اللي هي نسيت اسمها اللي هي الأري. هسه راح نجي نبدي بالرسم. سيركل. البداية راح نجي نرسم هاي الدائرة اللي هي الفاي مالتها واحد، نجي نرسم بالدايمتر. هذا واحد انتر. زين الدائرة الثانية اللي هي هاي هي الفاي مالتها راح يكون 1.67 انتر. زين. نجي نرسم الدائرة الثالثة اللي راح يكون عليها السنتر مال هاي الدائرة الصغيرة او نصف الدائرة الصغيرة. حتى من خلالها نجي نرسم هذا الجزء. هسه المهم راح نشوف شلون نجي نرسم الدائرة اللي هي راح تكون 2.67 كذلك دايمتر 2.67 انتر. زين هسه راح نجي نرسم هاي الدائرة الصغيرة، بس خلينا نحدد مكانها وبعدين راح نجي نرسم، او خلينا نجي نرسم الدائرة الأكبر من عندها. الدائرة هاي اللي هي عبارة وين راحت؟ الدائرة الكبيرة راحت الدائرة الكبيرة هاي. هذا من هنا اللي هو 5.33. هذا الراديوس من هنا 5.33 انتر. هاي هي اللي هي هاي هي الدائرة. زين خلينا نرسم هاي الدائرة اللي هي ال راح يكون الفاي مالتها عبارة عن هذا هو 0.325، لأن منطين المسافة من هنا لهنا، فأكيد هي عبارة عن دايمتر. لاحظ انه هي هنا صارت بمنتصف السنتر لاين، يعني ما راح تتعبنا. هنا راح تكون 0.325 انتر. خلينا نجي نشوف شلون راح نحددها وشلون راح نسويها. نجي نرسم لنا لاين من هذا الجزء، وراح نصعد نفعل خاصية الأورثو، وراح نصعد لي فوق خط ثاني، نقصها بالترم، كليك أيمن. تمام. هسه راح نجي نسوي أري، ندوس نحدده أول مرة. حددنا هذا وهذا الجزء اللي هو هذا هو هنا موضح. ندوس على البولر أري، نقول لك حدد specify the center of the array. حددناه. سنجي نقصه بالترم، كليك أيمن، نمسح هذا الجزء وهذا وهذا. تمام. هسه رسمنا هذا الجزء. هسه راح نجي نرسم هاي الدوائر مثل ما جاي نشوف هنا، انه هي عبارة مو عن نصف دائرة، عبارة عن جزء من دائرة، جزء ما محدد، بس محدد لي هنا اكو الدائرة هي راح تكون عبارة عن السنتر مال هاي الدوائر. الدائرة راح ترسم على راديوس 3. هذا الراديوس ننطيه هنا 3 انتر. رسمناها. مثل ما نشوف تختلف هنا الدائرة، مو مثل هاي الدوائر الصغار، لا هنا راح تكون مايلة بزاوية، وهاي الزاوية محددة هنا اللي هي نفس هاي 30. بس أنا ما راح أحتاج أرسم بالزاوية أصلا، لأن راح أحدد الدائرة الأولى مالتي اللي راح تكون هنا بمنتصف هذا الجزء، هم كذلك على السنتر لاين، بس السنتر لاين الأفقي هنا. سيركل. من هنا قلنا على هاي الدائرة نشوف هنا هذا هو الجزء اللي هو المنتصف مالت الدائرة، أو ما أعرف شنو نسميه بالضبط. المهم الار مالته راح يكون واحد محدد هنا، الواحد انتر. نقصقصه بالترم نفس القضية، ترم كليك ايمن، نمسح هاي الدائرة كلها بعد ما راح نحتاجها. وهذا راح نعطيك ديليت، نمسح هذا الجزء وهذا. تمام. هسه راح نجي نسوي لها اري، نحددها، ندوس اري نحدد السنتر. طبعا هنا هو يعني الحلو بالموضوع ان هن 3 هنا، 1 2 3 4 5 6، فيعني هنا الايتمز راح يكون 6، ما راح نغير بيه اي شيء. ندوس اسكيب، ترم كليك ايمن، نجي نقصقص هذني. تمام. هسه تقريبا خلصنا هذا الرسم، ضل عندي بس الكي اللي هو هذا هو الكي منطيني هنا ابعاده، منطيني الابعاد 25 ب15، يعني 0.25 ب 0.15. بس احنا نعرف انه الكي راح يكون نصفه متعشق بهذا الشفت اللي هو هاي الدائرة عبارة عن الشفت.
والنصف الثاني راح يكون خارجها. فهسه راح نجي نرسم لاين، خلينا نجي نرسم مربع على صفحة. راح يكون العرض مالته اللي هو 0.25 انتر. راح نصعد المسافة اللي هي 0.15 انتر، وراح نمشي من هنا 0.25 انتر، وراح نجي ونوصل. تمام. هسه لحد هنا مشينا. كملنا الكي، بس الكي شنو قلنا نصفه راح يكون داخل الشفت والنصف الثاني خارج، فاحتاج هنا اكو فد خط، ومن عنده راح اقدر انقل هذا الشفت احدده كله، اسوي له موف من المنتصف، راح انقله واخليه هنا بالضبط. نقصقصه ترم كليك ايمن، نمسح هذا كله، هذا الجزء، هذا نسوي ديليت. تمام. هيك راح يكون خلص هذا الرسم. رسم بسيط، بس اتمنى يكون فاتكم بالاري مع الري وبعض السوالف اللطيفة الاخرى اللي موجودة بهالبرنامج. هيك راح يكون خلص هذا الرسم. نشوفكم فيديو جاي. شكرا جزيلا ومع السلامة.